أوروبا تحترق وتتناحر وتكاد تعلن نهايتها. أزمة طاقة متفاقمة حول العالم، دول عظمى تتحدى بعضها وثروات تتبدد ليخرج طوق النجاة من القارة السمراء، والمغرب ساحة لاستضافة اللاعبين. حرب غيرت العالم. تاريخ ربما لن ينساه الأوروبيون، فالعالم قبل هذا اليوم ليس أبدا كما هو بعده. نعم، إنه تاريخ حرب زلزلت موازين القوى وأشعلت أزمات لا أحد يعلم متى وكيف ستنتهي. الحرب الروسية الأوكرانية التي تسببت بحروب أخرى مخيفة بعد عقوبات أوروبية على روسيا وقطع إمدادات موارد الطاقة وانقطاع طرق كانت تمر عبر أوكرانيا بسبب الحرب. كل دولة اتخذت موقفا واختارت عقوبة، وكثيرون ركزوا على الطاقة والغاز الطبيعي ضمن أهم الثروات في هذا المجال. فألمانيا مثلا أعلنت بداية تجميد إجراءات الترخيص لمشروع نورد ستريم 2 الذي كان يهدف لمضاعفة واردات الغاز الروسي إلى أوروبا، وذلك بعد تعرض المشروع لانتقادات واسعة من دول مثل بولندا وأوكرانيا ودول أخرى، حيث خشي هؤلاء أن يمنح المشروع روسيا ورئيسها فلاديمير بوتين ورقة ضغط في مجال أمن الطاقة الأوروبي. في المقابل، روسيا لم تقف مكتوفة الأيدي، بل قامت بالحد من إمدادات الغاز أو قطعها بالكامل عن 10 دول في رد منها على العقوبات الغربية المفروضة عليها. هكذا نشأت أزمة غاز طبيعي، فالكل بات يحتكر أو يقطع الإمدادات أو يتحكم. كل دولة تريد إثبات قوتها وسيطرتها، وهنا بزغ الحل من قارة بعيدة، القارة السمراء التي لطالما كانت مفتاح حلول الأزمات الأوروبية، ليتجه الجميع نحو نيجيريا. طوق نجاة نيجيريا ينقذ أوروبا. في ظل تفاقم أزمة الغاز الطبيعي، توجهت أنظار الاتحاد الأوروبي نحو نيجيريا التي شكلت طوق نجاة للأوروبيين الذين يسعون إلى التخلص نهائيا من حاجتهم للغاز الروسي، هربا من الابتزاز الذي تمارسه موسكو. ليبدأ تنفيذ مشروع إسعافي على الفور سترفع بموجبه أوروبا حجم وارداتها من الغاز الطبيعي النيجيري التي كانت تبلغ سابقا 14% من إجمالي إمدادات أوروبا من الغاز الطبيعي المسال. وبينما تعمل محطة إنتاج الغاز الطبيعي المسال في جزيرة بوني النيجيرية ب60% من طاقتها سابقا، سيتم رفع هذه النسبة إلى أكثر من 80% في سبيل الحصول على المزيد من شحنات الغاز الطبيعي المسال المصدر إلى أوروبا لتعويض الإمدادات التي خسرتها بسبب الحرب الروسية في أوكرانيا، خاصة أن نيجيريا هي رابع أكبر مورد لدول الاتحاد، إذ تمتلك 207 تريليونات قدم مكعبة من احتياطات الغاز المؤكدة، والتي تجعلها في المرتبة التاسعة على قائمة أكبر دول العالم إنتاجا، بينما تستحوذ أبوجا العاصمة الاتحادية لنيجيريا على 3% من احتياطات الغاز الطبيعي في العالم. المغرب لاعب أساسي. المشروع الأوروبي النيجيري يلعب فيه المغرب دورا أساسيا، فالاتفاقية التي وقعتها شركة البترول الوطنية النيجيرية مع المجموعة الاقتصادية لدول غرب إفريقيا سيدياو تتضمن بناء خط أنابيب الغاز بين نيجيريا والمغرب ومن ثم إلى إسبانيا وأوروبا، وسيربط هذا الخط مختلف الدول الساحلية في غرب إفريقيا ليصل إلى طنجة ثم يصل إلى قاديش بإسبانيا، ممتدا على طول 5660 كيلومتر، وسيتم تشييده على مراحل، حيث من المتوقع إنهاء المرحلة الأخيرة منه بعد 25 عاما، وبذلك ستكون المملكة المغربية لاعبا أساسيا في هذا المشروع المهم. ليست نيجيريا وحدها التي تلعب دور المخلص في هذه الأزمة، حيث إن إيطاليا كانت قد أبرمت في أبريل 2022 صفقات شراء غاز جديدة من أنغولا وجمهورية الكونغو، بينما سعت ألمانيا لتأمين إمدادات من السنغال. فهل ستشكل إفريقيا فعليا
طوق نجاة لأوروبا ورئة تتنفس من خلالها؟ وهل ستجمع القارة السمراء شمل دول كبرى تشتت بسبب أزمة الطاقة والوقود؟